من الأفضل القدوم إلى جربة من البحر، كما قدم إليها الرحالة القدامى، لقد حملتهم الرياح إليها. أوذيس أكل من ثمارها فنسي ملكه وأهله. هي فاريس عند تيوفراست، وميناكس عند بوليب، وفلا عند هيرودوتس. هي جربة كانت معروفة منذ القدم، ومعروفة أكثر في زماننا هذا كوجهة سياحية. غير المعروف أنها حصن من حصون الإباضية في المغرب العربي. مساجدها الرباطية، مساجدها القلاع شاهدة عليها. تقع جزيرة جربة بالحوض الجنوبي للمتوسط، وتبلغ مساحتها 514 كيلومتر مربع، بينما يصل محيطها إلى 125 كيلومتر، وهي في شكل مربع تقريبا. وللجزيرة تاريخ حافل، إذ مرت بها وعرفت أغلب حضارات التي نشأت في المتوسط، من فينيقيين فرومان، ثم جاء العصر الإسلامي، دخلها الإسلام سنة 47 هجري الموافق ل 668 مسيحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. جربة عرفت جميع التيارات الحضارية التي مرت بشمال إفريقيا، وطبعا هذا جعل أهلها مزيج من العنصر الأصلي لبلاد شمال إفريقيا وهو العنصر الأمازيغي، مع تداخل بجميع العناصر التي مرت بالجزيرة من فينيقيين ورومان وما إلى ذلك. والتمازج الأقوى كان فعلا مع العرب الذين جاءوا بدين الإسلام. أغلب المناطق في الجزيرة المناطق الإباضية تتكلم العربية، لكن نصيب منها الإباضية يتكلم اللغة الأمازيغية. احنا توانسة في نفس الوقت، لكن خاصة جربة، وجربة عندهم ميزات خاصة على التوانسة ككل، دينية أكثر منه لغة أو دينية، لأنه المذهب المالكي هو شائع في تونس ككل، أما احنا مذهبنا هو مذهب الأباضي. ممكن ما نعرفوش ياسر عليه المذهب الأباضي، لكن شادين فيه وشادين في معنى العقائد والحاجات اللي جات مع المذهب هذايا. فتاة الجلبية بوها حزار، ما يلزمهاش تمشي تخدم، وبوها ما يخاف عليها، ما يخليهاش تبقى موخر حتى 10 متاع الليل ولا حاجة. بون لا محالة أنا معايا خويا على خاطر نخدم معايا خويا، لكن فما فتاة غيري حاولت أنها تتحدى، وبالفعل تحدت ونجمت تواكب تطورات العصر، وفي نفس الوقت تحافظ
تحافظ على أصالتها وتحافظ على قيمها وتحافظ على هويتها العربية الإسلامية الجربية الأباضية في نفس الوقت. هذا المذهب دخل إفريقيا، دخل المغرب واستقر في الجنوب، في جنوب تونس وفي جبال نفوسة بليبيا وفي منطقة المزاب بالجزائر، واعتنقه البربر لسبب مهم جدا كما يرى المؤرخون، هو أن هذا المذهب كان مذهب فيه نزعة إلى التمرد على الحكم المركزي، على النظام العقائدي السائد، خاصة على المذاهب الأربعة المعروفة، يعتبرها انحرفت في كثير من شؤون الدين والحياة. إن هذا المذهب كان يقوم على الشورى وكان يرفض الوراثة في الحكم، يمارس ما يمكن أن نسميه بمصطلح الحديث نوع من الديمقراطية. هذه الثورية جعلت أهالي شمال أفريقيا الذين اعتنقوه وجدوا فيه متنفسا ومنفذا يخدم علاقتهم علاقة الرفض للطبقة السائدة في كل مواقع الحكم المركزي. النظام الذي جعل لهذه الجزيرة بعض الخصائص، معروف بنظام العزابة. ونظام العزابة هذا تأسس في جزيرة جربة في حدود 420 لهجرة الرسول صلى الله عليه وسلم مع أبي محمد ويسلان اللي هو من الأسرة المسورية. فتحولت الجزيرة إلى تحرك حسب منظومة معينة واضحة المعالم في جميع شؤون حياتها، الشؤون الدينية والشؤون الدنيوية. هذا النظام ظل يشرف على أحوال الجزيرة إلى أواخر القرن الثالث عشر للهجرة. عندما تقول الجربي في تونس فإنك تعني تاجر الحي. الجربي تاجر بالأساس، ليس في تونس فحسب، بل وفي فرنسا وفي إيطاليا حيث تكثر الجالية التونسية. ربما يعود ذلك إلى الموروث الفينيقي ثم إلى أخلاقيات الإباضية المعروفة بالثقة والوفاء بالقول وفي العمل وبالقناعة، حتى أنه قيل لولا الإباضية ما كانت جربة كما هي عليه من جدية في التعامل فيما بينهم ولين في التعامل مع الآخر. ها سيدي تفضل. 9 9 18 10 20 23 6 دينار 380. جربي من يتولد ما عندهم من نهار الاول يعلموه التجاره الكرسي. من نهار الاول. تعال من هكاك قعدنا بها هي ما تلقاش جربي يخدم حاجه عنده. تو فيهاش فرنكات ولبس عليهم. الحمد لله. ما فيها شوف بركه. اول حاجه بركه من عند ربي. واثنين الجربي يعرف كيفاش يتصرف. يصور فرنك ياكل الربع ويخلي 3 4 تاع الفرنك لنا واحد اخر. التجارة الجربية في تونس العاصمة خاصة وفي الأماكن اللي يتجمعوا فيها الجربيين وخاصة المجموعة الإباضية ترتكز على ما عرف بدار الجماعة. فعندما يتجمعوا 10 تجار في مكان ما يعملوا رابطة فيما بينهم، لأنهم كانوا ما يأخذوش أزواجهم معهم، يعيشوا في مكان يكروه غالبا يشروه، وفيه نظام تكاملي واضح في إعداد الطعام، في تنظيم المحل، وفي التعايش الأخلاقي بين المتعايشين هنالك. دار الجماعة عندها قائد ليكون أكبر القوم ويختار من نظام العزابة، يتعين من جربة، عنده الإشراف الكامل والنفوذ الكامل على جميع التجار، عبارة عن أمين التجار. أي مبروك ما عملت يا أخوي، ربي يهنيك إن شاء الله، لبست عليك الحمد لله، ربي يرضاك، عدت بالكدا فرحت شايف توا، الحمد لله الحمد لله، ما يدوم حالي. آمين يا رب آمين. موجود قداش تفضل تفضل.
يا سيدي هذا مربى خبزات. تفضل خويا. التجارة هذه باش تنجح فيها لازم تكون عندك صفتين. الصفة الأولى تكون أمين، معناها ثقة اللاعب لا، لأنه راهي الثقة هي أساس الحياة. اثنين تكون صبور، الأخلاق اللاعب لا مع الناس، تستحفظ على العباد خاصة الصغار والنساء، لأنه الراجل يقيسك بهذوما، يبعث لك ولده صغير، يبعث لك بنته صغيرة، يشوفك ترجع له باقي قد تحسب له قد تقرطسها له، تحاول تحفظها له، فهمتني؟ ويبعث مرته. إذا كان جاك مرة اثنين هيك نظيف وخدمتك صحيحة، تأكد يكون معناها ما عادش يبدلك، كان اللهم عاد نقل هو ولا واحد كل حد مشى على روحه توفى ولا حاجة، فهمتني؟ وهذيك من مشمولاتنا بصفة علينا، هذيك معناها زايد. مشمولات الخدمة. الاقتصاد في المفهوم القديم ولا المعاصر فلاحة وصناعة وتجارة، وجربة طبعا هي منطقة فلاحية قبل كل شيء. فالأوامر التنظيمية لأملاك الجربيين تنطلق من نصيحة الجامعة. نعرف احنا في جربة والجنوب نمطر قليلا، مرة نمطر تصب في القرع، مرة تصب في جعبيرة، وكل مرة تصب في بقعة. فالجربي مطلوب أن يمتلك في 4 ولا 5 جهات، صورة أنه إذا ما جيتش الصابة هنا تجي الصابة غادي. سماها الرحالة هذه الجزيرة في العصر الوسيط عندما زاروها بالجزيرة الجنان، مفارقة عجيبة، هي تقر إلى الماء وفي نفس الوقت كانت خضراء وكانت عبارة على حديقة، وفعلا كانت معروفة بإنتاجها الفلاحي الضخم إلى درجة كانت تصدر رغم حاجة أهلها وسكانها إلى الغذاء وغير ذلك. كل الأعمال الفلاحية تقوم على التعاون الكامل، وكانت قاعدة يسموها في جربة الرغاتة. ايش معناها الرغاتة؟ يجي موسم الحصاد ما يمسش واحد من الجرابة الإباضية الزيتونة قبل أن يأتي الأمر من شيخ العزابة. كل العائلات تجني الزيتون بصورة مشتركة جماعية. هذا طبعا يرجع إلى سعي العزابة إلى الاكتفاء الذاتي في هذه المواد الغذائية الفلاحية التي تحتاج إليها الأمة، مع تنظيم معين للادخار. أخوابي الفخار، الخابية والسفري أشكال متنوعة، فالخابية فمها واسع للشعير والقمح، السفري فمه ضيق معمول للتمر وللزيت، مكيفة مع ما يضمن سلامة هذه الأغذية عبر سنوات طويلة. الإباضية هي إيمان باطني ينعكس اجتماعيا على الأفراد، الإحساس بأنهم أقلية في أغلبية مالكية طور لديهم نظام التآزر والشورى والرجوع إلى أكثرهم علما وتجربة. جلالة قرية يعرف أهلها بصناعة الأواني الفخارية والجرار، كما كانت تصنع من زمان بعيد، لما تعلم الإنسان معالجة الطين بالنار واتفق أن يدخر بعضا من غذائه لأيام الضنك. الادخار هو من ثوابت الفكر الاقتصادي الإباضي في جربة. ليس أحسن من الجرار ما يحفظ المؤونة. صناعة الفخار في حذقها وفي نفعها لا في زينتها. الإباضية عقيدة أولا، مجادلة ثانيا، والكلمة الوعد والعمل ثالثا. Dans le Djerba, on connaît la poterie depuis l'époque des Phéniciens, et après c'est transmis automatiquement, c'était de génération à l'autre, c'était transmis pour les Romains, et après les Romains, c'est juste aujourd'hui, c'est transmis toujours de père en fils, en famille en famille. Et par contre, en disant dans notre famille, on est spécialisé dans les grands jars, c'est qu'on voit des grosses pièces, c'est spécialement pour la conservation des céréales. Il y en a d'autres avec des petites ouvertures pour, ça sert à la conservation de l'huile et surtout de produits secs, et des raisins secs et tout ça. Ça se met toujours dans la poterie pour bien le garder dans une température bien constante. Mais par contre, en disant pour notre poterie, surtout notre qualité d'argile, elle était extraite sur gueule à la même. Elle était cherchée dans des profondeurs entre 15 mètres jusqu'à 35 mètres de profondeur. Toujours quand on aille plus profond, toujours on en trouve mieux de qualité de poterie, plutôt d'argile. Est-ce qu'on peut dire qu'il existe des techniques modernes, industrielles qui vont faire la même chose? Toujours on a gardé la même les ancêtres qui ont commencé de le faire, c'est juste de vous le dire parce que l'argile, les ancêtres ils ont essayé pour 350 ans, ils connaissent bien qu'est-ce qu'il faut mettre pour cette argile-là.
c'est déjà l'argile, elle est habituée pour savoir, ils ont l'habitude pour savoir la poterie elle est cuite avec du bois ou pas. Sûrement ils ont essayé avec des fours électriques, c'est pas bien marché. Non plus au gaz, non plus en gasoil. لما لا يأتي السياح إليه يذهب إليهم في الفندق، يريهم الفعل ويبيعهم. Approchez-vous si vous voulez voir comment tourne la poterie. التجارة التزام أخلاقي، أن يضع يده في الطين هو فخر له، حركات ورثها وسيورثها. لا شيء يندثر عند الإباضي. في جربة كل شيء يتواصل في جوهره. شكرا بالله يزيد شويه سكر حامض عندي ماشي كي العاده دخل الباجاج وثبت الباب مليح وريني امورك في عقلك وخذ ربي توصل الوقت خذ ربي لروحك ماشي. البحر الحماية من غزاة البر. البحر حامل لغزاة الشراع، له سحر خاص كما الصق كما الليل. الحمد لله يا ربي كيف نجوا نتفرد هيك واحد بعد ما يعدي نهير تعب ويجي كل مرة يتفرد كان هو أصحابه ولا هو العائلة كمام ينسى معناها التعب مع زيت جربة خاص الخاصية تاعها من العشية يتبدل طقس يولي طقس معناها نصلي عم بيه باهي هيك ثم نسمة ثم الهواء طيب وكما هيك توا على البرلان نصلي. الظلمة تخفي مداعبة الحياة. يجتمعون أندادا لمقاسمة قليل من الشواء. لحظات كهذه قليلة في حياتهم، قليلة لكنها قوية. لحظات الانسجام مع الآخر تطور الألفة. دخان وين البركيه؟ بان الاخر دخان وين البركيه؟ انا مع اخويا الطبري من عملت ترجع. حديثهم بمعنى. تبادل التجربة والمعرفة بالأشياء ليس بلغو ولا بتجاوز. برنسيب تو في الصيف تو عندك الشلبة والسبارس حتى السبارس راهي باهي تو سبارس. عندك الورطة بريسكا تومومو قاروس حتى هو تومومو صحيح. ولكن ممكن ثم حياتي مش متناول الناس الكل فهمتني تو القاروس الورطة هذه غالية. سبارس نحكي على المتناول العموم هو سبارس سبارس لا السبارس في الربيع يغلى مليح. سبارس مش وقت حساد هذاك وقت حساد في الربيع عندك سبارس الجيم سبارس الجيم اغلى حوت من ثلاث الجيم مشهورة معروف. عندك مليته المعزول نقولك معزول مليته وقولوا لا يفهم في الحوت يا سيدي. ابي مادام جربي مادام يشوف يا نار كل مش من المقاول وتعمل مكانك تاعك ولا وين ياخذوا وسك العطار تعمل قصه ولا انت وين تسكن ولا ما نعرف المهراس والله ما نعرف كل شيء والمقاولين هم الاولين يا سيدي. يقول لك كل حد استغنى عليه الا المقاول. ارحم بوك رد بالك. العطار حتى العطار ما عندك ما تقول فيه. في وقت من الاوقات كان كي يجي واحد يسافر اول ما يوصي العطار ويوصي المدب نتاع البلاد هذيك. والله ما كادوني ما كادني كان الكلام الدوني يا لا يا لا لا والله ما نجمت حبك وصار الليل ما نجمت يا لا يا لا لا.
السيد حسين هو مرجع لتراث جزيرة جربة، مهتم بكل الجزئيات التاريخية والمعمارية والحضارية للجزيرة. ترى عملية النسيج في جربة مهنة قديمة ياسر، وتقوم على أن النساج يستعمل مجموعة ضخمة من الخيوط، عدد ضخم جدا. تشوفوه هنا في ما يسمى في السباع في الناعورة، هو عنده 24 باب، شفتوهم الأبواب هذوي، وكل باب فيه أكثر من 24 خيط. يقوم بعملية تشكيل الخيوط باش تقع عملية النسج. حضارة الإباضية تنبني اقتصاديا على الاكتفاء الذاتي. عالم المرأة المغلق ندخله من المتحف، زيها معالجة الصوف والوبر، لا شيء تغير في الجوهر، متحف حي. Ça reflète un peu ce rapport culturel. Oui, tout à fait. Hein. J'aime assez les différentes scènes, ou des scènes de vie, des scènes de travail, des scènes du mariage. Et ça répond à mes attentes. Et effectivement, voilà, j'ai apprécié vraiment cette visite. Oui, oui, tout à fait. لأن المسجد قلعة باحته تأوي الجميع، السياح العارفون بالإباضية والمكتشفون لسماحة الإسلام يحملهم فضولهم لرؤية ما في الداخل إلا بيت صلاة. يعرفون حدود الخطى، يعرفون أو لا يعرفون أن غياب الزينة إنما تقابله قوة العقيدة. Muss man, glaube ich, jedem Touristen sagen, ist nicht nur Wasser, Meer, Sonne, Hotel. Es gibt viel, viel mehr zu bieten. Die Menschen sind sehr angenehm. Es gibt viel kulturelle Sachen, die man sich anschauen sollte. Denn Djerba hat eine alte Kultur und eine Geschichte, die uns sehr interessiert. Die Landschaft ist sehr interessant, viel anders als in Europa, also sollte man sich auch anschauen. رغم مرور آلاف السياح بجربة سنويا بما يحملونه من عادات مؤثرة في الأهالي، نظريا تمسك أهل جربة بخصائصهم المبنية على الحياة. صحيتي حصير برد شوية يا أخوي، الدنيا سخونة. العائلة الجربية الإباضية محافظة لا اختلاط فيها، الرجل له عالمه والمرأة لها عالمها. ينتظرون مجيئه للغداء، يدعو دائما صديقا ليقاسمه الطعام. الأم والزوجة والأخت والبنتان عندها يجتمعن حول السفرة، ليس هناك فرق بين الغني والفقير، كلهم جلوس على الأرض. ما البارح جيت ليك روحت؟ لا كورنيش لا بحر ولا حاجة مازال. بالله ما بحرش. علاه؟ أنا ما نلومش، أنا روح محصور في الحانوت نهار كامل، وفي الليل نروح ديريكت مناسبات وعرس. كيف يعني شنو؟ حطيت عندكم عرس
اللهم صل على ربي انا عبد وانا ديجا الليله عندي عرس عند نسبي من زمزم باش نمشي. احنا البنات 3 ليال يديرونا قبل، ليله ما يظرفونا وثاني ليله يحنونا وثالث ليله الزحفه يتلموا النساء في الليل يتعسوا في ديارهم ويقعدوا يسهروا ويغنوا ويديروا زاو ويروحوا و3 ليالي وانا ماكله ويتلموا الاحباب الكل. السيارة الهودج لا تخرج من مربضها إلا بمناسبة، والمناسبة حفل زفاف أحد الأقارب. بنبتك كذلك بالعرس وبنروح ونحب نمشي نروح نرقد نرتاح. صار البارح وصار الليلة وتعب، في زمن نرتاح سينا ورايا بترسيني ما نعوق. وربي يهني عبادهم ما يدوم حل، مرتاحش عرس ديجا مازال الليله وربي يهنيهم شيء ما يدوم. ليس هناك طرب وغناء سوى أذكار. الزواج رباط مقدس لا يلوثه الهرج، هكذا نظام العزابة قال. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الهناء بالتوكل على الله، لأن في المفهوم المادي يقول لك إذا ما شفتهاش وما عرفتهاش وحكيت معاها وتكلمت معاها انت كيفاش ما نجموش نتفاهم. الاساس في ان يكون الامر قائما على ان الزواج فريضه وانها عباده وانها عندها ضوابط. واختم بقول الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم لاهلي وانا خيركم لاهلي. الوليمة تتسع ل2000 من المدعوين، وإن حلت العروس فتخفى لتلتحق بمجموعة النساء إلى عالمها السحري الجديد. هذا الجلال والإكرام بلي سؤالي نحضر بالمرام واصل حيمان بالأمام بدر الكمال الفاتح الختام صلوا على بدر التمام شمس المعالي أيها الكرام محمد خير الأنام مولى الموالي. إن هذا الرفض للبذخ والترف انعكس إلى رفض لكل ما هو تزويق وكل ما هو ألوان تجميلية في البناية، معتبرة أن الطبيعة باعتبارها تجسيم للعناية الربانية أن التعالي عليها أو تجاوزها هو ضرب من الكفر. ولأن المعمار هو شكل تعبيري يعبر فيه الإنسان عن طموحاته، عن هواجسه، عن آماله، عن كذلك علاقته بالآخر من حوله، علاقته بالسماء في علاقة عمودية وبالآخر في علاقة أفقية. جاء المعمار أحسن شكل تعبيري، أحسن شكل فني نقل كل هذه الرؤية وكل هذه العلاقة. وهم في هذا الإطار وفي هذا الإبداع مرجع معروف في مدارس المعمارية العليا، عندما يستشهد على كيفية توفير استغلال الطبيعة في التزويق والزخرفة عوض إدخال أجسام أخرى خارجية على البناية. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. ليس في جزيرة جربة عيون ماء ولا أودية، إذا ما استثنينا بئرا عميقة في المحبوبين وسط الجزيرة. الماء يجمع من الأمطار القليلة من الأسطح وفي المواجل والفساقي. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والشكر لله، اللهم صل على النبي. شكل نقص الماء في جزيرة جربة معضلة واجهها سكان الجزيرة منذ القدم، وتصدوا لها بأن استنبطوا بمهارات ووضعوا تصورات لتسويتها وتذليلها. وتمثل هذا العمل الذي قاموا به في وضع نظام فساقي ومواجل موزعة في كل الفضاءات أو حول الفضاءات المبنية، فتتبعوا كل قطرة ماء. وكان في مقولاتهم وأمثالهم ونظامهم ودعواتهم يدعون الأجيال وينصحون بضرورة احترام نعمة السماء الكبرى، الماء الذي هو الحياة عند طبعا، والذي هو مصيري ومورد غذاء للفلاحة وغير ذلك. فماذا فعلوا؟ المصدر الكبير الذي عندهم هو ماء الأمطار، ونظام الأمطار غير منتظم طبعا. هناك سنوات خصب وهناك سنوات عجاف. ماذا فعلوا؟ هم ركزوا على استراتيجية الخزن وقاوموا التبخر. بالنسبة للخزن تجد الأفساقي موجودة في كل مساحة وارد أنها تلتقط ماء المطر، مساحة مبلطة. كل الباحات والساحات في المنازل من الداخل أو من الخارج إلا وربطت بقنوات تخزن الماء في فسقية أقرب فسقية. لم يكتفوا بالبدايات بل بنوا باحات، يعني ساحات مبلطة خارج البناية في المنازل. وكان للمساجد دور كبير في خزن الماء للأهالي لأوقات الشدة، فنجد معدل 5 أو 6 فساقي في المسجد الواحد، بل أن من أكبر وظائف المسجد أنه ينجد الناس في السنوات الصعبة. الله يجزاك. الله يسلمك. هو يبني المنزل الجديد بطريقة عصرية ولم يفوته الماجل. هيأه هو الأول بالطريقة التقليدية ليحافظ على عذوبة الماء. الإنسان قبل ما يخمم في دار تاع سكنة يلزم يخمم بالفسقية وبيع ماجل. بعد قبل في من تاريخ قديم الأغلبية كانوا المختصين فيهم اليهود. صحيح. أمني اليهود تلاقي عندهم ناس صناعية برسمي قليل، ما ثم توفي طبعا احنا المسلمين الفساقي نجموا نديروهم. اما الماجل اللي تاع الزمنيه تاع قبل والسمحين نجموهم كل يهود. قبل الماجل والفساقي يجوا باردين كيما توا فيهم السيمان. السيمان ديما يعطي السخنه. صحيح. وهو رجالك حاجه كحله ديما تجبد الشمس. صحيح. مش كيما نقول احنا الجير، الحاجه بيضاء ديما بعد الاشعه تاع الشمس عليه. صحيح. الفساقي قبل وماجل قبل تلقى ابرد من توا. سبحان الله. شوف انا كنت حتى تلك تاعهم بالجير، لكن ثم ناس اختصاصيين يخمروا الجير، يخمروه وينحوا لك الكفوف الفوقانيه، يقعدوا نقول احنا بالشر يلموا تاع الماجل. يخمروا الجير وزاك الكفوف واحده يلموها، وبعدين اللي يقول فسقيه ويجي الكوب باك الواحد تاع الجير، كشكوشه تاع الجير. سبحان الله. تخرج بيضه وصحيحه صدق لي الحاسه الحاله. ومن الطريف الذي يجمع عليه المؤرخون أن أكثر حروب جربة حسمها العطش والماء، وظف كسلاح إلى جانب الأسلحة الأخرى. وأكبر معارك شهيرة، أكبر معركة شهيرة في التاريخ معركة 1560 بين الإسبان، الإمبراطورية الإسبانية بقوتها والإمبراطورية العثمانية، دارت هنا ودارت في هذه الساحة، وحسمت فيها الحرب باتفاق كل المصادر والوثائق استغلال العثمانيين بقيادة درغوس باشا لهذه المنظومة المائية في حصار الإسبان، وجعلهم يستسلمون تحت العطش أو يموتون من شدة فقدانهم للماء.
إن نزعة المذهب الإباضي إلى الاستقلالية عن النفوذ المركزي تأكد عند سقوط الدولة الزيرية تحت ضربات الهلاليين، فانغلقت الجزيرة وطورت أنظمة دفاعاتها في المساجد. تمتاز جزيرة جربة بموقع استراتيجي متميز، حيث كانت تربط بين الصحراء والبحر، وكانت ممرا للقوافل التي تتعاطى التجارة بين بلدان جنوب الصحراء وبلدان شمال افريقيا في علاقتها باوروبا وبالحوض الشمالي للمتوسط. هذا الوضع المتميز جلب اطماع كثير من القوى، وفي نفس الوقت جلب عليها كثير من الآفات والشدائد، غزوات وحروب، جعلت سكان أهل جربة يهربون من الشواطئ ويحتمون بالعمق. الله أكبر. الجانب العسكري في جزيرة جربة عند العزابة يقوم على أمرين أساسيين. الأمر الأساسي الأول عادة الناس لا ينتبهون إليه، ويتمثل في توزيع السكن بطريقة المنازل. فالعزابة وعندما كانت عندهم السلطة لم يقيموا مدينة في جربة. الأمر الثاني هي المواجهة الواضحة في إحاطة الجزيرة بمجموعة رباطات من كل الجهات، من جمور إلى سالم إلى زايد، إلى كل الجهات محاطة بهذه الرباطات. مقابل هذه الرباطات مجموعة مجوامع عندها صماع عالية واضحة، والإشارة الضوئية هي التي تتحرك في هذا الشأن. إذا كان راوا العدو الجماعة اللي في الرباط يعملوا إشارة ضوئية للصماع، الصماع تعمل إشارة للضوئية للداخل، ويتهيئون للدفاع عن جزيرتهم. هذا الجامع يصنف ضمن حزام الجوامع القلاع، يعني في الجبهة الثانية بعد الجوامع الرباطات التي توجد على الساحل. هذا الجامع تلاحظون في معماره أنه محصن، وهو يقوم بدور مهم جدا في إبطاء حركة أو هجوم الغزاة، وله وظيفة ثانية ذات قيمة ذات شأن، وهو أنه يأخذ المعلومة من الحزام الأول الجوامع الرباطات عن طريق الدخان في النهار والنار في الليل، ويقوم بتمريرها إلى الداخل إلى عمق الجزيرة للجوامع المعاقل كجامع ظفلون. أهم ما يميز هذا الجامع أنه عينة من أحسن ما يكون للمعمار الأباضي في المساجد الحصون. انظروا عظمة وضخامة الرفادة التي تسند الصمعة، ثم الرفادات الموجودة في معالجة الزوايا، الربط في الزوايا، وهي ذات شكل أسطواني. أضيف أمرا هاما تميز بهذا الجامع والجوامع الحصون كلها، هو تلك القتالة أو تلك التي تنصب على الأبواب على المنافذ من الجهة ومن كل الجهات، إذا استحال عليهم صد العدو في مستوى السياج الخارجي وتسلل إلى الأبواب، يصبون عليه كمية من الزيت الساخن يباغتونه بها فيوقفونه ويجمدونه أمام الباب. جربة نالت نصيبها من التهميش في العهد السابق، ولولا نظام الإباضية الاجتماعي لاندثرت خصائصها. مساجدها القديمة لم تلقى الدعم للترميم، بل وأصبحت مرتعا لصائدي الآثار والكنوز. اليوم تعالت الأصوات من المهتمين بالآثار ومن الجمعيات المدنية لمعالجة ما فسد.
مواقع أثرية ومساجد ورباطات لابد أن تدخل في المسلك السياحي والثقافي وأن تعاد الذاكرة تماما. الأصل بتاع العرسة اللي شفتها العرسة الخام شنو حكايتها كيفاش تروح؟ هل ترى معنا جايين يلوجوا على الكنز؟ على الكنز ولا على العرسة؟ مش على العرسة. لا كانت حفرة جزء تحت العرسة نقول باش يهزوا العرسة، لكن هبطوا ديها تحت الساس الثاني شفتها. سير مو حكاية كنوز ماشي حكاية. لا حتى حكاية عرسة شفتها. هذيك كنا العرسة تتجبد الجامع كله يتيح. باش الواحد يحافظ على المعالم هذه ضروري أن الناس الكل من في الجهة تتعامل مع حاجة اسمها الهوية والتاريخ والآثار والتراث متاع الجهة. الدكتور صادق عمران أستاذ جامعي يعيش بالعاصمة، ولكنه ككل رجل جربي له موطئ قدم في الجزيرة، موطئ قدم ثابت يدافع عن هويته من خلال المعالم هذه التي يريد إحياءها، فإحياؤها هو إحياء لذاكرة الإباضي الصغير قبل الكبير. مرحبا بك في ياتي. عايشك. تفضل. خلتهم شركة نتاع تصوير. هذا الكل زايد هذا. هي هذه لا بالنسبة الباز هي هذه. بالنسبة لهذه موجودة، أما الباز هذا كله زايد هذا زادوه. واللي زادوه بالنسبة للبون هذايا ما البون هذايا باش يستعمل كاميرا موبيل. لا بالنسبة سيرتو المشكلة في الكبيرة في هذه والسمعة كيفاش تنست. شفت السمعة الفوقانية كله يسمى تشويه معلم التاريخ. ما نعرفش انا بنسيفة جاوا وصوروا وقتنا هنا وشكون كلموا باش معناها باش يتدخلوا. لا مادام وصل صور كل شيء عنده ترخيص عندك. لا يصور يا اخويا ما يمسش نورمال. بنا حق عطوهم نقول. بنا حق يمس الاشتكير ما يمس المعلم. هذا الكل مضاف. هذا الكل مضاف. وشوه المعلم. الأقليات تتعايش مع بعضها بعضا لأنها أقليات. هذه حقيقة يجب على كل زائر أن يفهمها في جربة. معبد أرثوذكسي. عرفت جزيرة جربة الديانة المسيحية إثر اليهودية مباشرة حسب التطور التاريخي. وقصة المسيحية في جزيرة جربة هي قصة المسيحية في البلاد التونسية، إذ أن المسيحية دخلت مع الرومان، مع الاستعمار الروماني للمنطقة. والرومان كما هو معروف كدولة رفضت المسيحية وقاومتها في البداية، فيما بعد تم الاعتراف بالمسيحية وصارت الديانة الرسمية للإمبراطورية الرومانية. قبل حتى انتصاب الحماية كانت هناك جالية أجنبية موجودة في جزيرة جربة، غربية أوروبية، متكونة أساسا من مالطيين، من سكان مالطا الجزيرة الذين هاجروا بكثرة، ومن تجار غربيين يأتون من إيطاليا خاصة ومن فرنسا، وأقاموا في حومة السوق، وإلى الآن آثار هؤلاء التجار. هذه الجالية من المقيمين إن شئنا، من القادمين قبل الحماية، احتاجت إلى معبد، كنيسة تمارس فيها طقوسها. فاجتمع مجموعة، وفي سنة 1848 مجموعة من الصيادين المالطيين الذين يقومون فيما يعرف بالفنادق هنا، أقاموا حول هذه الفنادق أو هذه النواة بمدينة حمصوق أول كنيسة مسيحية في العصر الحديث.
جربة هي ثاني معقل للديانة الموسوية في العالم بعد القدس. جاءتها الجالية اليهودية على مرحلتين لما تم تهجيرها في القرن السادس قبل الميلاد من قبل نيوخذ نصر البابلي، وفي القرن الأول بعد الميلاد بعد تحطيم الهيكل الجالية اليهودية اختلطت بالسكان الأصليين من البربر الأمازيغ وتم تهويد جانب منهم كما حدث في اليمن. فيهود جربة يعتبرون سكانا أصليين مثلهم مثل بقية الأهالي. في جزيرة جربة عايشين وخيان، ما عندنا حتى مشاكل وما عندنا حتى مشكلة. حتى وقت الثورة، حتى وقت اللي صارت حكاية الثورة 4 زنفي، العباد جيراننا احنا المسلمين يعيشوا علينا، مش احنا نعيشوا عليهم، هم يعيشوا علينا. الحمد لله محافظين علينا فوت لازم، ما عندنا حتى مشاكل. راهو 4 زنفي مش شوية راهو. وتو كيف تخرج هكا برا حوم السوق، الناس الكل تخدم على روحها ما تم حتى مشاكل، ما عندنا حتى مشكلة. سحبت راهو عايشين وخيال، ما عندنا حتى مشاكل. يعيشك. عطينا он говорит берите. Какие хотите? ان شاء الله الحي عام اخضر ما سيباك ليورا ولا شوي هكذا. هذا باكالو نص. جزيرة من اختلافها ثراء، من يزورها يعود إليها، يصفونها بجزيرة الأحلام وهي كذلك.